أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هذه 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 جهنم التي جهنم التي جهنم التي يكذب بها المجرمون بها المجرمون بها المجرمون هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن يطوفون بينها وبين حميم آن يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن
فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم.